We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. زكام بسيط أصاب شخصا ما في الصين، فذهب يشتكي إلى الطبيب فقال له: يا رجال ما فيك إلا الخير. خالط المريض أصدقائه، خالط أصدقاؤه الناس، سافرت الناس، فماتت الناس، وتحول الزكام البسيط إلى وباء عالمي معد يتميز بعنفه في الانتشار. فزع دولي، اقتصادات تهتز، انتبه لا تخرج من بيتك، حظر تجول، اغسل يديك، لا تلمس أحدا، يا للهول، أين وصلنا يا بشرية بهذه السرعة؟ أعتقد أن ليس لنا إلا أن نتذكر قول أحد الحكماء المعاصرين حينما قال: لا تهلع. حقا لا تهلع عزيزي، ها أنا ذا جئتك بشمعة أمل عشان أوريك كيف حيصير شكل الكوكب لو من جد ما قعدت في البيت. هذه أفضل 10 أفلام ما بعد الكارثة. أفلام البوست أبوكاليبس يا صديقي تبدأ أحداثها بعد كارثة تحصل على الكرة الأرضية، وهذه الكارثة طبعا ممكن تكون قنبلة نووية، تصحر، احتباس حراري، أو مرض وباء عالمي. في هذا الفيديو جمعنا لك أفضل تشكيلة من الأفلام اللي تصير أحداثها ما بعد الكارثة، واستثنينا منها أفلام الزومبيز بحكم أنه عملنا لها قائمة منفصلة لحالها قبل كذا، حترك لك رابطها في خانة الوصف. وكالعادة مع كل قائمة قبل لا أبدأ أعدد أفضل 10 أفلام لازم أقول لك على كم فيلم يستحق الذكر. A Boy and His Dog، قصة الكلب اللي يتخاطر فكريا مع صاحبه، فيلم كلاسيكي ألهم معظم أفلام ما بعد الكارثة الموجودة على قائمتنا. On the Beach، فيلم كلاسيكي من أروع ما يكون، تبدأ أحداثه بعد كارثة نووية تنهي العالم ما عدا أستراليا اللي تنتظر يوصلها الإشعاع في موت بطيء. ووتر وورلد، الفيلم اللي تصير أحداثه على سطح الماء بعد ما غطى الماء كل الكرة الأرضية، ونعيش مع بطلنا في حروب، سفن وقوارب وجيت سكيز. فيلم أكشن خارج من استوديو بكل ما تحمل الكلمة من معنى. هذه كانت 3 أفلام تستحق الذكر لكنها ما دخلت القائمة، ومن غير ما نضيع وقت أكثر يلا نبدأ نستعرض أفضل 10 أفلام صارت أحداثها ما بعد الكارثة. They say the war tore a hole in the sky. Only a few survived. That was 30 winters ago. I have been walking ever since. نفتتح القائمة مع الذهب الأسود، دينزل واشنطن في فيلم ذا بوك اوف إيلاي. في الولايات المتحدة بعد كارثة نووية قضت على البشرية، نعيش مع المناضل إيلاي في رحلته اللي هدفها حماية النسخة الأخيرة من كتاب مقدس من المفترض أنه سينقذ العالم. أكشن لطيف وقصة مرتبة وأداءات جيدة من دينزل واشنطن أو حتى من جاري أولدمان اللي عطانا دور الفيلن. شح في المياه وبشر بائسة اضطرت أنها تبدأ تاكل لحوم بعض من الجوع، يحاربهم دينزل واشنطن بحضوره المعهود، ومشاهد الأكشن اللي ما يرضى غير إنه يأديها بنفسه في سينما جميلة. Mon cher papa, c'est vraiment difficile de trouver les mots pour exprimer tout ça, mais... T'en fous des autres? Quand on n'a aucune possibilité d'en parler avec qui que ce soit, En général, oui. on se dit qu'on va étouffer. Compassion? C'est vous qui parlez de compassion? Non, excuse-moi, je peux pas me payer ce luxe-là, il y en a assez de la compassion avec une seule flaque de sang dehors. في المرتبة التاسعة معانا الفيلم الفرنسي تايم اوف ذا وولف. بعد كارثة بشرية غير معروفة تبدأ قصتنا بوصول آنا وعائلتها لبيت الإجازة الخاص فيهم عشان يلقوا عيلة ثانية استولت عليه، ومن بعدها تبدأ رحلة نضال إنسانية محزنة قاسية عليها وعلى أطفالها اللي يبدأوا يكبروا في عالم تحللت فيه القيم، بإخراج العريق ميكيل هانيكا اللي عطانا فيلم بعيد جدا عن التجارية لكنه مقدس من النقاد، معاني عميقة ورحلة إنسانية تستحق التأمل.
ثامنا، أجدد أفلام القائمة أكوايت بليس، بطولة وإخراج جون كريسنسكي وزوجته إيميلي بلانت. قصة عائلة تعيش في عالم انتهى بعد هجوم مخلوقات متوحشة عمياء لكنها تملك حاسة سمع حساسة جدا أجبرت كل البشر إنهم يعيشوا في صمت. رغم بساطة القصة وأسلوب سردها إلى إنك أمام فيلم مشوق جدا، تحفة سسبنس بميزانية 17 مليون جابوا منه 300 مليون حول العالم، وقرروا إنهم يعملوا أكوايت بليس الجزء الثاني، لكن هذه المرة بمشاركة كيليان ميرفي AKA توماس شيلبي. المفروض إنه الفيلم ده يجينا في سبتمبر هذا العام المفروض. I'm simply trying to gather information to help the people in the present trace the path of the virus. We're not in the present now. This is a place for crazy people. I'm not saying you're not mentally ill. For all I know, you're crazy as a loon. بطولة بروس ويلس. حتقول لي أكيد أكشن مستهلك، حقول لك لا، لأنه 12 مونكيز بإخراج تيري جيليان صح تجاري بس محبوك، خيال علمي. تبدأ قصته بعد انتشار فيروس مميت في العالم وينهي على معظم البشرية، وتضطر القلة الباقية مننا إنهم ينزلوا يعيشوا تحت الأرض ويتركوا السطح للثلوج والحيوانات. لكن البشرية تحت الأرض ما جلست كذا تشيلينج، لا، طوروا جهاز سفر عبر الزمن أرسلوا من خلاله بروس ويلس للماضي بهدف اكتشاف مصدر الفيروس. مستوحى من فيلم فرنسي قصير بعنوان لا جوتي، بس بصراحة الأمريكان ما قصروا في الأدابشن، قصة مرتبة وجنون براد بيت اللي ترشح بسببه لأوسكار على دوره المساعد، بالإضافة لنهاية جيدة محبوكة خلت 12 مونكيز فيلم ناجح يستاهل وقتك، وموجود على نتفليكس. What you see is happening now. How many people do you think are still alive? In the world? Not very many. رحلة نضال إنسانية خرافية لأب وابنه في العالم اللي انتهى اوريدي، تحلل وسوداوي صار محفوف بالمخاطر في كل ركن، الأبوة والتربية وأسئلة كثير مهمة زي قد إيش البشر ممكن يحافظوا على قيمهم في أوقات الشدة، وكيف الأب ممكن يبقى أب وفي نفس الوقت يجيب لولده أكل وشرب ويحميه من إنه يؤكل من الآخرين. بطولة فيغو مورتنسن اللي يمكن تعرفه من دوره في لورد اوف ذا رينجز أو جرين بوك، بس صدقني شوف ذا رود وحتقدر هذا الممثل أكثر. الفيلم شخصيا أعتبره تحفة على مستوى الكتابة والسينماتوغرافي، بس صراحة مكئب بائس لعين، ما هو مسلي أبدا بس قوي، وموجود على نتفليكس. Je comprends bien, vous cherchez du boulot, c'est ça? Approchez. Tournez-vous. Pardon? Tournez-vous. Pesez combien? خامسا، نرجع لفرنسا بس هذه المرة في ديليكاتيسن، فيلم ما بعد كارثة بس ما هو خيال علمي ولا صراع للبقاء سوداوي ولا أكشن، هذه المرة كوميديا سودا مميتة من الضحك بيد المخرج اللي عطانا بعد كذا أميلي. انت لو شفت أميلي حتكون اوريدي ذقت المعالجة الفنية الرائعة لجون بيير جونيه وأسلوبه الممتع، فتخيل اللطافة والمعالجة الفنية الرهيبة لأميلي في قصة شخص كان يشتغل في سيرك قبل الكارثة، وبعدين تصير كارثة تقلص البشرية ويضطر انه يروح يشتغل في عمارة صاحبها جزار كيوت جدا، من شدة كياتته كل نهاية شهر يقتل واحد من سكان العمارة عشان يأكل الباقين. الفيلم بديع يا اخوان سينمائيا، اول فيلم طويل لجون بيير جونيه وصديقه مارك كارو، عملوه في 1991 بس بقيمة فنية عايشة اليوم وستعيش لسنين عديدة. This is a world. The train saved humanity. The engine lasts forever. The population must always be kept in balance. I said sit down. بعد محاولة فاشلة من البشر للعب في مناخ الأرض، تزعل الأرض وتتجمد تماما وتقضي على معظم البشرية ما عدا القلة القليلة اللي قدروا إنهم يركبوا قطار السنو بيرسر، قطار لا يقف مستمر في التحرك حول العالم حاملا فوق ما تبقى من البشرية اللي قسمت نفسها كطبقات زي الطبقات اللي تشوفها في المجتمع العادي على القطار من الأمام للخلف. بطولة كريس إيفانز وسونغ كانغ هو، يا رب إني قلت اسمه صح عشان كلشت فيه كثير في حلقة
حقت بونغ جون هو، وإخراج الرائع العريق الغني عن التعريف بونغ جون هو، اللي عطانا فيلم برسائل إنسانية عميقة رائعة، لكنه ما زال مسلي فيه أكشن وسينما حلوة. Because really, since women stopped being able to have babies, what's left to hope for? The youngest person on Earth was 18 years, 4 months, 20 days, 16 hours and 8 minutes old. السنة هي 2027 يا صديقي، المكان هو لندن بريطانيا، الحدث انه من 18 سنة اصاب نساء العالم عقم غريب وما عاد فيه اطفال، بيبيهات ما في، وهذا يؤدي إلى فوضى وانحدار البشرية. شخصيتنا الرئيسية تكلف بمهمة حماية فتاة قدرت بمعجزة لا نعلمها إنها تحمل. أداء رائع من كليف أوين، جوليان مور وباقي الكاست. الفيلم مكتوب صح وبسينما جميلة، اختيارات حركة كاميرا وألوان نبعت من القصة، بإخراج المكسيكي الاستثنائي ألفونسو كوارون اللي عطانا من بعده جرافيتي وروما. Children of Men فاز بجوائز في مهرجان فينيس وغيره مهرجانات، وترشح ل3 أوسكارز، ورسميا وصل كوارون للعالمية. Зона — это очень сложная система ловушек, что ли. Но стоит тут появиться людям, как все здесь приходит в движение. وفي المركز الثاني معانا التحفة الروسي أندري تاركوفسكي، الفلسفية ستوكر. وتعمدت أقول لك فلسفية عشان حقيقي نفسي إنك قبل ما تروح تتفرج على ستوكر تقرأ عنه. حقيقي ستوكر من الأفلام اللي لو قرأت عنه أو انحرق عليك قبل ما تشوفه عادي ما في مشكلة، لأنه قيمة الفيلم أكبر وأعمق بكثير من سرد الأحداث السطحي. في عالم حصلت فيه كارثة ما نعرف إيش هي بالضبط، اتكونت من بعدها منطقة غريبة على الأرض سموها البشر الزون. أرسلت الحكومات جيوش لهذه المنطقة، بس للأسف الجيوش دخلت ما عاد خرجت، فتم إغلاق المنطقة ومنع الدخول لها تماما. وصار في إيمان عند البشر إنه داخل الزون في غرفة تتحقق فيها الأحلام. وهنا يجي دور شخصيتنا الرئيسية في الفيلم ستوكر، اللي مهمته تهريب الناس داخل الزون وتوصيلهم لغرفة الأحلام. فيبدأ الفيلم بشخصيتين تدخل مع ستوكر للزون، واحد منهم عالم والآخر كاتب. عشان أكون صريح معاك، أنا بعد أول مشاهدة لستوكر ما فهمت شيء، قعدت فاتح فمي. بس روح أقرأ عنه وشوفه مرة ثانية، وممكن تتعرف على نوع جديد مختلف من السينما، سينما شاعرية فلسفية تأملية ممكن تناسبك. As the world fell, each of us in our own way was broken. It was hard to know who was more crazy. Me or everyone else. تقدر تكون كلاسيكي من عشاق ثلاثية ماد ماكس بطولة ميل جيبسون، وأقدر أفهمك واحترمك تماما. المخرج الأسترالي المجنون جورج ميلر بدع من السبعينات في صنع هذا العالم الصحراوي المتدمر ب3 أفلام رهيبة. لكن ماد ماكس فيوري رود عام 2015 بمؤثرات بصرية حديثة وقدرة إنتاجية هائلة ليفل ثاني يا حبيبي. نعم، نفس القصة التجارية اللي في العالم الصحراوي المتهالك بالرسائل الإنسانية البسيطة، لكنها على المستوى البصري خرافية، ناهيك عن أداءات شارلي ثيرون وتوم هاردي يا حبيبي، اللعين اللي يضفي هيبته وفخامته على أي دور يلعبه. ماد ماكس فيوري رود ببرودكشن ديزاين مهيب وساوند ديزاين مجنون وإديت ومكياج وملابس متعوب عليهم، فاز ب6 أوسكارز من 10 ترشيحات، وأعاد إحياء سلسلة ماد ماكس للجيل الجديد. Reduced to a single instinct. Survive. يعني صاحبي انت اكيد عارف اني كنت داعبك بداية الفيديو، فعلا لا تهلع ها، وهذه احلى شمعة امل، فعلا لا تهلع. احيانا الهلع والخوف يكونوا اكثر سوءا وخطرا على البشر من اي فيروس، فلا نخاف ونحب بعض بس من غير احضان ولا بوس، كذا نحب بعض من بعيد، نعقم نفسنا، نستكن في البيت، وماراثونات افلام، ايش كيوبريك، ايش سكورسيزي، ايش تارانتينو. القناة هذه مليانة توصيات، سوي فيها سبسكرايب، لايك لو اعجبك الفيديو، شيروا مع الاصدقاء، ودائما كون فيلم.
باتمان على بن افلك، ماله الماجي؟ ما لها شوربة الماء، ايش قال الله في الماجي؟ لازم يعلق ام الكوكب.